يا الزاير بلاد عبدة أرض الجود والخير، اتمهل واعرف منين تبدأ، اطلب التسليم والتيسير من هالمكان الواقفين في الشدة، امالين النوبة والتقدير. نوصيك زور رجال سحيم هالتقوى والميعاد، نجا من كل مكروه وضيم بفضل العاطي وبركة الجداد. زور سيدي مبارك بو قدرة قطب الخير والنور الرباني، ضامن عبده زين النظرة ضل مرتاح والبال هاني. المحبة ثابتة بالفطرة بأهل الربيعة والقرعاني، حرك البلاد قزولة تم رش تراب المويسات، أرض العز والصابة مكمولة تبع الركب تبع البحيرات. لسيدي كرام الضيف زيارة مشمولة، تم دق الخيمة قي وبات المول البرقي وبنيفو شرج السروت برداك، اطلب التقوى ولعفو بركة السيادة تكون معاك. وداويني داويني يا العالي في ديك الحصبة زينة السمية، نترجاك شوف من حالي نروى من العيوط التمرية. ياك القصبة قالوا زهات ودار السي عيسى والغليميين، شامخة مقابلة المعاشات في الميلحة بالنحت والتبيين. هذيك البدوزة الباهية زينة الرجال، تشوف الزراهنة من جد الجدود، مجد وتاريخ وشلة حال من حوال، العيطة والكرام مالي حدود. هذا كلام مقاني، هذا كلام محمد الدحماني.